جوعان انت عمو؟ قد ايه صار لك جوعان؟ قد ايه صار لك ما اكلت؟ من يومين. من يومين صار لك ما اكلت؟ طيب قل لي شو جاي على بالك انت؟ خبز. شو على بالك؟ خبز. جاي على بالك خبز؟ قد ايه صار لك ما دقتها؟ كتير. كتير؟ طيب جوعان هلا انت؟ شو عم تاكل؟ قل لي شو عم تاكل؟ ناكل حشيش. عم تاكل حشيش؟ الله أكبر. فصدقت في عهدي معه وبدأت أحكي. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.